الله يرحمك يا صبري. طبعا رحل عنا النجم الكبير محمد صبري الله يرحمه. طبعا محدش يختلف عليه لا اهلاوي ولا زملكاوي، وكان العزا بتاعه عظمه كده. نجوم الاهلي كلهم راحوا ونجوم الزمالك كلهم راحوا. حاجه كده يعني، الله يرحمك يا صبري. كمان في حلقه تاريخيه مع الكابتن مهيب عبد الهادي بيجيب اولاده. طب إدارة الزمالك فين؟ نشوف الشباب الحلوة دي نشوفها في قطاع الناشئين. نشوفهم كده، ده ولاد النجم محمد صبري. محمد صبري اللي كان بيطلع في الإعلام محدش لا بيجرح في حد ولا بيرد على حد أساسا، ولو رد بيرد بكل أدب وكل احترام. ما فيش شغل بقى المكايدة اللي بنشوفه في الإعلام الأيام دي. فين بقى إدارة الزمالك تاخد الشباب الحلوة دي توديها ناشئين 2008 2010 و2012، والصبر عليهم كده يمكن يطلعوا لنا محمد صبري جديد. نشوفهم كده حاجة حلوة. ف وكمان بيقول لك انا بلعب اشول ويعني ويتمنى انه يبقى زي بابا. طب شوفوهم جربوهم. محمد صبري قدم كتير سواء وهو لاعب. وطبعا لما طلعش بقى زي اللعيبه بنشوفها كتير دلوقتي بتتنقل من انديه لانديه عشان فلوس وكان نجم كبير نجم كبير يعني، كان اي نادي يتمناه. فإدارة الزمالك فين مش عارفين. طب يا إدارة الزمالك اطلعوا ردوا علينا في موقف زي ده حتى. بلاش ان انت اتهزمت من الاهلي، بلاش ان انت اتهزمت من وادي دجلة وعمال تغير في مدرب والصفقات اللي انت جبتها، ويعني مش فاهمين ايه اللي بيحصل في النادي. وكل ما حد يطلع من إدارة النادي يطلع يقول لك الارض. وانت النادي من غير الارض هيهبط يعني. لازم يكون في حل ولازم يكون في حلول، ولازم الإدارة مش قد المكان سيبوا المكان ويمشوا. لكن اللي بيحصل في نادي الزمالك كده كده كتير قوي كتير قوي. ده الموضوع التاني طبعا موضوع الكابتن حسام حسن. آه، كلمتين للكابتن حسام حسن. يا كابتن حسام حسن، انت ارجع بالذاكرة شوية كده. هتلاقي في 2006 الكابتن حسن شحاتة ربنا يشفيه خدك تكريم، كان واخدك تكريم، لكن انت ما كنتش نجم وما كنتش لاعب. كنت خلاص مشطب كورة. فانت ده رئيس الجمهورية بينتقد، انت ازاي مش قابل الانتقاد بتاع الناس؟ ما هو الجون اللي جه بتاع اوزبكستان ده اللي جه في المنتخب في محمد صبحي في وسط خمس ست لعيبة. ما تقوليش سرحان، اصل السرحان ده بيبقى لاعب اتنين لكن مش خمسة ستة. كابتن حسام، انت بتقول لي بجرب بنجرب بتجرب. ده كله بتجرب. انت رايح افريقيا ورايح كاس عالم. والمهاجم الوحيد اللي عندك بتنتقده، المهاجم الوحيد. احنا عارفين منتخب الساجدين، انت غيرت هويته. انت خليته حاجة يعني فين المنتخب بتاع جيل حسن شحاتة؟ كان مين اللي محترف فيه؟ ما كانش فيها الا محمد زيدان واحمد حسن وميدو ما كانش بيلعب، وكان احمد المحمدي. فين بقى مين اللي انت بتقول اتنين وربع وانت مش قاعد في مطعم؟ لازم من الانتقاد. وانت ركز، سيبك من الانتقاد وسيبك من اللي يتكلموا. انت اشتغل. ان اشتغلت اشتغل. حاول ان انت تركن الاعلام وتركن اللي ينتقدوك سواء نجحت سواء فشلت هينتقدوك. محدش هيجمع على حبك ولا كرهك. اللي هيجتمعوا عليك الاداء في الملعب، الجمل في الملعب، الفوز. انت لحد دلوقتي ما قابلتش فريق جامد يعني. احنا شفنا تونس مع البرازيل وواحد واحد وماتش. عايزين نرجع حسام ماتش هوية المنتخب بتاع حسن شحاتة بتاع البرازيل وإيطاليا وانت فايز على ايطاليا اللي كان تصنيف اول، فايز البرازيل غلبتك بضربة جزاء احمد المحمدي في اخر دقيقة 4-3 وشفنا ماتش. لكن ان انت كل كلمة انت طالع ترد يا كابتن حسام، وانت في يعني في الكلام برضو إيه؟ التصريحات دي بتبقى لها ايه، لها موازينها ولها وقتها ولها. وكل كلمة. انت ماسك منتخب مصر. إيه كان طبعا الجوائز بتاع الكاف كانت بتوزع، والف مبروك لبيراميدز والف مبروك لابراهيم مايلي بعد الاسلام، بعد ما اسلم اعلن اسلامه. طبعا بيقدم حاجه كده مع بيراميدز اداء ولا اجمل ولا اروع من كده. واهداف وشفناه بيفوز على بطل اسيا الاهلي الليبي.
شفناها بيفوز على على العين لا بيقدم مطوشه، وفاز على الاهلي وتعادل مع الزمالك وخسر بضربات الجزاء في ماتش السوبر لا بيقدم كوره. سيبك بقى اللي يطلع بيقول لك ايه ده خد مكان الزمالك، ده خد مكان الاهلي. لا بيراميدز فريق فريق حلو. مدربه بيقول لك انا بعوض الجماهير، وهو فعلا المدرب بيبقى واقف على الخط ما بيقعدش 90 دقيقه. بتشوف بقى انت المدربين مش اللعيبه ممكن تديله تعليمات. يا كابتن حسام ركز فين احسن مدرب في افريقيا مش موجود. كل سنه يبقى موجود احسن حارس المفروض من مصر، زي ما حصل مع احسن منتخب. فين منتخب مصر اللي كان بينافس احسن منتخب وكان بيطلع ال 11 ولا 12 على العالم فين منتخب مصر من توزيع الكاف؟ فين احسن مدرب المفروض مدرب منتخب مصر ده كل سنة في احسن 3 مدربين في افريقيا. فين احسن منتخب في افريقيا؟ منتخب مصر فين؟ الجزائر خدت كل الجوائز، سيبك من ان بيراميدز او فيستن مايلي. المغرب بتقدم عظمة. المغرب حاجة شباب وناشئين وأولمبي ومنتخب كبير، وشفنا أشرف حكيمي وشفنا بونو، يعني شفنا حاجات كده في الكاف في المغرب حاجة تشرف يعني. فين بقى منتخب مصر من الكلام ده يا كابتن حسام؟ انت مين اللي هيلعب مكان مصطفى محمد؟ انت كده موتت معنويات مصطفى محمد. مين اللي هيلعب مكان مصطفى محمد؟ يعني مصطفى محمد انت عندك هو بيلعب هو واسامه فيصل. انت سيبك من الالوان، سيبك انه كان الاهلي بيفاوضه وهو ما رضيش يجي او حصل حاجه او لا، سيبك انت انت نجح نفسك انت الاول. لو انت نجحت المنتخب هينجح. سيبك ده حلو وده وحش، انت ركز في اللعيبه ال 11 لاعب اللي هينجحوك انت. ما انت نجحت يبقى المنتخب نجح. انت نجحت هيجي لك عروض وهيجي لك، لكن انت ما مسكتش فريق ولا منتخب ولا. خلي ميكالي يرد عليك وليه يا كابتن حسام؟ التسريح بتاع مصطفى محمد ده انت بتموت مصطفى محمد. مين اللي هيلعب كده؟ التسريح ده لو لعب، لو صرحت بيه على محمد صلاح، محمد صلاح عنده بديل. يعني ممكن تلعب زيزو مكانه ومصطفى فتحي مكانه. لكن انت هات لي مهاجم يلعب في منتخب مصر في كأس العالم او في افريقيا غير مصطفى محمد واسامه فيصل. يعني انت جناح ليفربول بيلعب وجناح مانشستر سيتي، انت متخيل؟ وبيخدموا على مهاجم البنك الاهلي، مع احترامي لاسامه فيصل طبعا والبنك الاهلي. بس يعني انت متخيل احنا وصلنا لفين؟ واتحاد الكوره فين؟ اتحاد الكوره من التصريحات دي. مصطفى محمد لو ما جاش مع المنتخب ما حدش هيلومه. يعني مصطفى محمد لو ما جاش مع المنتخب ما حدش هيلومه، ما حدش هيقول هو ما جاش ليه. ما هو اللي بيحصل يعني برضه ما حدش هيوافق عليه. كابتن حسام ركز، احنا عايزين نشوف منتخب مصر، عايزين نشوف الجماهير بترجع لمنتخب مصر. آه، ال- الموضوع اللي انت اعلنت القايمة قبل ماتش القمة بتاع نهائي السوبر في الامارات، ده تهريج. تهريج. فين اتحاد الكرة من الكلام ده؟ ان انت اول مرة تحصل. مفيش حد عملها في العالم، مفيش حد عملها في تاريخ مصر. ان انت بتعلن القايمة. عارف لو اعلنت القايمة قبل المطوشة بتاع السوبر كلها، قبل ما الزمالك يلعب بيراميدز والاهلي يلعب سيراميكا، كانت بقت هينه شويه. لكن انت خليت الماتش ماتش قمه اهلي وزمالك. انت هتموت لعيبه حرفيا. وفي لعيبه يعني هتقول لك انا كده كده رايح المنتخب. وفي لعيبه اللي برضو انت ما اخترتهاش، برضو نفسها مسدوده يعني مش قادره مش عارفه تلعب. بلاش نذكر اسماء. وكابتن حسام انت ماسك منتخب مصر اللي كان ماسكه حسن شحاته، اللي كان ماسكه الله يرحمه محمود الجوهري، المدربين وطنيين. واحنا مع المدرب الوطني، مع المدرب الوطني سواء اهلي وزمالك سواء منتخبات. احنا مع المدرب الوطني، بس المدرب اللي ما يحطش الوان بين عينيه. الالوان ما تتحطش بين العينين. سيبك من شغل الحكام واللي بيحصل ده. شكرا.